31/3/2026، سوق غنم كركوك. هذا الدج كم دجه؟ 93 دجه. مشتريهم بيش صاروا؟ 800، 830 ويا دلاليه غير؟ ما شاء الله. لا، بدون دلالة. شو بدون دلالة؟ لا، بدون دلالة، دلالين انت فوق. ها. على 46. 830 ودلالة. لا تسوون علينا دحوسه محوسه. دعوسه شنو؟ بلى، 830 دش درجه اولى، ما شاء الله. اخوان، انتم تريدون دش، تعالوا لسوق الغنم، موجود كل سبت وثلاثاء قاعد ينزل دش درجه اولى. جماعة تخابروني تقولون نريد دج، هذا الدج وين تهجهج، ما شاء الله. اي هذا مشتري ابن عباس ليلان، ابوك عباس ليلان ياخذ من حج حواس غنم من عام الرياش، يصير عباس ليلان مو؟ ما شاء الله، ما شاء الله. سوق غنم كركوك، السوق حركة حلوة اليوم وحلال كثير انباع، ما شاء الله. والسلام عليكم.